غادي نهضروا على ال métier اللي بقى لينا اللي هو farmer. Donc غادي نشوفوا شنو هما الحوايج اللي rentables فيه، وغادي نديرو حديث مغزل. Donc غادي نحاولو نجبدو شي sujet ونهضرو فيه comme ça، ما نتفوكاليزاوش juste على ال jeu mais ندير واحد الدورة شامله. Donc غادي يكون gameplay، غادي نشوف واحد donjon اللي تقدروا ديرو كل نهار. Donc c'est ça. بالنسبة لل DDG، كما كتعرفوا راه ال DDG طويله. عرفتي وليت كنكره هاد la quête هادي، يعني جلست فيها شهرين. المهم وصلت هنا Frigost Frigost Frigost. مش لا لا، Anami. وصلت هنا Anami، un ami qui ne vous veut pas que du bien. Ben, c'est ça. Ouais. C'est ça. Donc, بالنسبة ل métier paysan، كنصح اي واحد بدا في Dofus يبدا بهذا ال métier هذا، très très rentable، زوين، غادي ينفعك من بعد، rentabilité طالعه وناضي plan. الصراحة ما تندمش عليه، ما فيهش في صداع الراس، les ressources ديالو باينين ديال les débutants، صراحة تقدر تضرب فيه الصرف. Donc غادي نمشيو la zone ديال ال cimetière بلا lecteur، version تسمى version، والله ما عرفتش version، ما عرفت كاع سميت ديك ال version. Du coup هما جايين ليكم دابا. الا لاحظتو عاوتاني switch فاش لاحوها ب Switch 2 اللي خرجت مؤخرا، لاحوها بواحد ال bouton اللي ما يمكنش تستعملو الا كنتي abonné، الا كنتي كتخلص، يعني انت شريتي واحد ال produit et عندك واحد ال fonctionnalité فيه كيبان لك ال bouton ولكن ما تقدرش تستعملو. و déjà داروا des marques ديال الطوموبيلات كبار، داروها ما كنت واقيلا فولكس فاغن ولا ما خفت نكذب، خرجوا واحد الموديل وفيه فيه ال coussin في واحد ماشي ماساج كيسخن. Et بحال هاد les fonctionnalités هو راه عندك دابا كاينين، ولكن ما يمكنش ديبلوكهم الا خلصتي، الا درتي abonnement. وهادي باينه، هادي الشركات هذا هو التوجه ديالها، كيبيع لك كيفاش غادي نقول لكم، هو كيبيع لك ال produit، يقد يبيع لك هو كاع خاسر فيه بحال Meta Oculus، mais هو الربح ديالو منين كيجي من les achats اللي كدير من بعد، من حيت هو كيتحكم في ال système ديك، هو الربح كيجي عنده من بعد. انت دابا كتمشي كتشري ال produit، عندك ديك العقلية ديال شحال هادي ديال كتشري ال produit، وا شريت واحد ال produit واعر هذا، هادشي كان شحال هادي ايام التسعينات الثمانينات. دابا لا، دابا واخا تشري ال produit ما عندكش عليه واحد السلطة، زعما ديك التسلا الا ما باتش الشركة تحرك، ما باتهاش الشركة تحرك، ما تحركش، زعما يطفيوها لك في 2 دقائق زعما. وهادشي عنده ابعاد اخرى، كتوليو you're losing control. هذا هو. Donc غادي نمشيو لل mandragore، غادي نجمعو ال mandragore ديالنا، غنوريكم ال donjon فين كاين. Alors mandragore كما قلت لكم حديتهم غزل. كما قلت لكم كتلوزي ال control. يعني كنت وقعت ليا مع واحد la machine ديال الكافي ديال نسبريسو. هاد نسبريسو اسيدي عندهم واحد les capsules، واحد ال design. ها هو ال donjon اللي هذا هو ال donjon اللي قلت لكم. donc غادي نديروه. ال donjon كدير ليه كدوز ليه direct. غادي نديروه، غنحاولو نديرو les tchalls comme ça sera plus rentable. شنو هاد اللعيبه هادي؟ Les personnages alliés doivent achever les ennemis avec une arme. Nah, I'm okay. Okay ندير لهم واحد ال plan، ندير لهم بحال هكا. ما يمكنش. Okay نحط لهم هذا هنا وندير لهم بحال هكا. مشى. So satisfying. Okay donc نديرو بحال هكا. الاوزا ما عندهاش بزاف ديال les sorts، باش كتجمع، باش كتضرب في دقه. قلالين les sorts اللي عندي. هذا ما خاصنيش نعاود. Okay donc غادي نضربو بهادي. Plan bien joué. واخا ما خاصنيش كاع ندير ليه هاد اللعيبه هادي، donc حيت هو اصلا مشى فيها. 5000 كاما يتناضي بالله. Valeur estimée بخير. هذا يوميا هادشي ديرو هو merde. ديرو هو سيدي. ديرو هو وديك علاش كنحاول ندير دابا انا باش نجيبو هذا الحرام. ما عرفتش علاش في لوني في هذا ما درت والو انا. ديرو هو اش كيقول لي هذاك ديال عندك ثلاثه د les missions، عندك ثلاثه د les quêtes. عندك هاد ال donjon هذا بلا فيه ما يتقال. عندك كيروبيم عندك une quête hebdomadaire ديال ça il faut que ça brille. وكاينه وحده اخرى ديال هذيك اللي كدير يوميا اللي كيعطيك فيها les poils. يعني غير en se connectant زعما tous les jours راه تقدر انك دير les kamas، t'es pas obligé انك تلعب. يعني غير ضرب طليلات تجمع شويه ديال les kamas، c'est déjà parfait. دابا دوفوس اي واحد كيما كان style ديال ال jeu ديالو حاطين عليه، كان pro كان noob كان جميع الفئات. كان شي واحد كيهتم ب les détails، مثلا ال haversac، l'esthétique، كلشي. Okay donc غادي ندوزو هذا اي حاجه. Merde. Ok, les ennemis doivent être achevés dans leur croissance de leur niveau. Ok, ok. كما قلت لكم دابا الشريك، كنت خديت ديك نسبريسو و du coup ديك انا دابا غلطت ديك. ديك la capsule، ماشي الكابسول العادية هذيك الصغيره، واحد الكابسول مدوره، وداك ال design اللي هما دايرين في واحد la patente راه تقدو واقيلا كاع تسميتو تكابتوريو. وداك ال design الا جيتي تشوف دايرينو patente، mais حتى واحد ما يقاد هذاك، ما يقاد دوك les capsules. Du coup انت كتشوف راسك شريتي واحد ال produit هو قدامك تتشوف فيه، ولكن تتولي ملي للشركة، لانه هذيك الشركة هي بوحدها، ديك الشركة هي بوحدها اللي كتصوب ديك اللعيبة، فهمتي ال plan كي داير. Donc انت كتولي كتخسر كتر ما كتربح. الامر اعقد من ذلك. دابا ما بقاش كيبيعوا لك غير ال produit وكيقول لك سير في حالاتك، ولا انت وليتي ال produit، انت اللي وليتي ال produit. Oui انا ماشي من العاكزين، شريت واحد l'adaptateur، mais ما بلانش، ما تبقى تحل غسال هذا c'est pas. ولاحظت واحد الحاجه، وحنا ولينا عرفتي ديك l'idée ديال plug and play تعودنا عليها بزاف، ماشي بشحال شحال هادي 2007 2006 كانت الحاجة اللي ما خدمتلكش كتمرض راسك معاها، كتحاول تبريكوليها. دابا لا، دابا c'est totalement différent. دابا كتخسر لك شي حاجة، اول فكرة كتجيك خاصني نشري هاد اللعيبة، هادي هي اول حاجة كتجيك كفكرة. Et ce qui fait كيبان لك مدى التاثير ديال مدى التاثير كيفاش ولينا انه غير كنشريو كنشريو كنشريو، ما عندناش واحد الوعي على شنو كنشريو، واش فعلا خاصنا ديك اللعيبة ولا لا. شحال هادي لا، شحال هادي كنتي كتقلب انك تبريكولي تصاوب الحاجة، شي لعبه ما خدمات لك تمرض راسك معاه. المهم وجدوا راسكم من هنا لقدام، اللي الشركات هما اللي OK نحط لهم واحد دابا داك مات لي ياك، خفت لا نقتل هذا. شحال عنده في les résistances؟ 45 درهم. OK نضرب هذا حتى هو باش نحط لهم واحد. شتي كي داير ال plan، ماشي مشكلة تعطلنا، حنا كنلعبو، n'est pas là pour. Donc هاد ال donjon باش زوين ساهل، و même temps الا كدير les challes تضرب les kamas. Donc هذا راه plan، هذا تقدر تكابتوريه بخير. مع هاد les toffes دابا تفرقوا في ال map مرضى، ما عندي لهم واحد، عندي لهم بحال هكا. هذاك ما عنديش، هذاك خاصني نتسنى. ماشي نزيد لهم les PM. دابا حنا نسينا كاع ال plan علاش كنا كنهضروا على ال métier farmer paysan. هاي صافي باقي لي جوج. راه حتى الاوزا ديالي ولات ناضيه فاش بدلت ليها stuff. ولاش كتروكسي مزيان ضد ال PvM، ضد les mobs، ولاش كتروكسي بلان. نديرو بحال هكا باش نسربيو هادشي لان هادشي تعطل. لا اتخلعت. باش حنا كنضربو من الصباح باش فين كاما ملي ديك 5 كل واحد 10,000 كاما ضربها. نوريكم واحد l'astuce très très importante. ها نتوما مثلا عندك métier paysan، تقدر تاجوتي هاد اللعيبة هنا، كدير بحال هكا، كدير le nom، تختار l'icône. Après فاش كتنفعك في l'estimation ديال la valeur des ressources اللي عندك. هنا كيما كتشوف هنا كتكون عندي l'estimation ديال هادشي اللي عندي هنا، donc كتكون كتقرب على كتفهم شنو واقع، ماشي بحال عندك هنا مثلا toutes les ressources 2,4 millions، ما كتعرفش شنو هادي ديال اش هادي. Mais هنا مثلا انا عارف انه عندي هنا 204 كاما ديال les ressources ديال اش كيسميو هذا باقي والله ما عقلت سميتو. Donc c'est ça. ومن بعد كتجي هنا paysan كتلقى هذا بحال هكا ونيت تنفعك الا بغيتي مثلا تعرف les ressources اللي خاصينك وهذا plan. Donc كيما قلت لكم شريت اللعيبة ولينا متعودين على هاد plug and play، صافي كتولي الحاجة انت دابا في العقل ديالك خاصك تبرونشيها تخدم، مكاينش حمق راسك لا وا شوف هكا لا وا دير هكا. Okay، هو الصراحة غادي ياخد الوقت باش نقادو هاد اللعيبة هادي. نقدرو غير نبيعوهم بلا ما نحمقو راسنا معاهم، لانه غادي نشرح لكم واحد اللعيبة. دابا الا ما كانش الفرق كبير بين ال mandragore و pain de Frosties، ما كاين لاش تحمق راسك تمشي، هي غطيح هي سواء بعتي ال mandragore، سواء بعتيها ك mandragore، سواء خلطتي داكشي ودرتي. لانه جن نوريكم واحد ال plan. مثلا دابا الا جينا نشوفو ال pain de Frosties، نجيو لبونطا، pain de Frosties اسيدي كيدير دابا المشكلة les vidéos طوال هادشي راه كارثة باش تمونطيهم، لأنه داكشي طويل، ça prend du temps باش تقلب وهذا. ماشي بحال كانت شي فيديو قصيرة دغيا كتزرب عليها راق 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 20 minutes 40 minutes، بقى لك 20 دقيقة ودير فيهم. ودير فيلم. ايه المهم 154,000 commandes. Donc الا جيتو تشوفو هنا 154,000 commandes، mais الا جينا نشوفو هنا كون كان وصل 170,000 commandes، ياه 180، ياه mais 154. غادي تشوف، غادي تلقى راسك انت مثلا، انت فرا مثلا ماندراغور شريتي ال Frosties، ال Frosties سيدي دير سيدي غير هو دير 89,000 commandes أو 90,000 commandes، زيد عليها ال Eau Calme دير، المهم نقولو 90,000 commandes، 90,000 commandes. Donc نقولو سيدي 95,000، 96,000 commandes، mais 99,000 commandes، 66، donc 64,000 commandes. Donc غادي تلقى هي هي، ما كاينش شي فرق كبير اللي يخليك انك donc c'est mieux تقلب تقدر كاع على حسب ال différence. كانت شي différence طويلة كبيرة اللي تخليك انك تزعم سميتو هي، mais تكون شي différence اللي négligeable، c'est mieux بلا كاع ما تبيع directement raw material. راه لي كيدير هذا طونش كيدير plan، you didn't know that. هادي نشريو لها هاد اللعيبة هادي. الفيديو الجاية غادي تكون على la foire. دابا نسينا بالنسبة لل métier ديال farmer. Métier ديال farmer اسيدي، عندك ال millet، ال millet تيتباع ال Frosties. ال Frosties المشكل ديالو كيعطيك واحد quinoa كتاخد شوية د الوقت ولكن كتباع. Le riz كيتباع، ال chanvre كيتباع، كلشي كيتباع. بالنسبة les ressources عندك pain de Frosties، brioche dorée كتباع، pintade كيتباع، البوريتو كيتباع، التورتيه كتباع، كلشي اتي تقريبا كلشي كيتباع. في ال gaufre كيتباع، درتو شحال من مرة، يعني ماشي كله رباح. زعما اللي بغى يبدا ب farmer، صراحة farmer ناضي، من احسن les métiers اللي تقدر دير، rentable وغادي ينفعك في d'autres métiers. Donc انا شنو كنت كنحاول باش، علاش كنت باغي ندير جميع les métiers ديال ال récolte باش نوصل لواحد حيتاش لاحظت شحال هادي فاش كنت كنلعب، لاحظت انه كلشي les métiers ديال ال récolte مرتبطين. Et du coup فاش فكرت ندير جميع les métiers باش انه نسيبلي دوك les ressources اللي فيهم جميع les métiers، باش نحرك جميع les métiers وتكون عندي la rentabilité طالعه. C'est ce que j'essaie de faire. Donc بالنسبه لل DDG غادي نكملوها، غادي نكمل ال farming ديالها. Donc c'est ça، هذا هو ال métier farmer، ما فيهش شي حاجه compliquée، فوشي قد لي سميتو وبيع، هذا هو ال plan. نتمنى تكون عجبتكم الفيديو، عرفت انه ما كاينش بزاف ديال les informations، mais هذا هو ال métier، métier باين ما كيحتاجش الشرح. Donc c'est ça، نتمنى لكم حظ موفق ومع السلامه. نقول لكم وصلنا 113 abonnés، donc كشي غادي يطلع دغيا، donc c'est déjà parfait. الصراحه في الاول كانوا غاديين بشويه، من بعد عاوتاني طلعوا دغيا، donc مزيان. Donc كنشكر اي واحد انضم للقناه، وكنتمنى لكم كل الخير، وهذا ما كان.